قالت إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها قالت إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها الثاني بقول لك يأتي النبي صلى على النبي صلى على النبي. قالت إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها عليك الله يستر عرضك النبي يا حبيب الله يستر عليك. شوف مصطفى او النبي وانا معاه الله يفتح عليك. قال إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها الله يكسر العيا دفع عليك وكذلك يفعلون. وإني مرسلة إليهم بهدية وإني مرسلة إليهم
فلما جاء سليمان قال أتمدونني بمال فما آتاني الله خير مما آتاكم ذلك المصريين بل أنتم بهديتكم تفرحون ارجع إليه فلنأتينهم بجنود لا قبل لهم بها ولنخرجنهم منها أذلة ارجع إليه فلنأتينهم بجنود لا قبل لهم بها ولنخرجنهم منها أذلة وهم صاغرون ما شاء الله يا رب ما يفتح عليك بكلك ما يفتح يا مولانا قال يا أيها الملأ أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين قال عفريت من الجن قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك خبير شوف مصطفى ياتي النبي من الاول ياتي النبي من الاول بقى احسنات على الباب الله يصلح عقلك صلى على النبي بقى يا عيني قال عفريت من الجن
صلى على النبي بقى يا عيني. وإني عليه لقوي أمين. الله عليك ملك يا مصريين. الله عليك ملك المصريين. قال عفريت من الجن أنا آتيك قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك. وإني عليه لقوي أمين. يا ولية وقفت عليك اسمع. قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك. وإن